السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم بناتي قناتي ولا كاس bienvenidas a mi canal دورة ديال النبي. إن شاء الله تكونوا بخير، أموركم هانية في أمان الله. احنا الحمد لله رانا مرضى، الدار كاملة راهي مريضة، لا غريب بطبيعة الحال كما يقولوها الإنفلونزا الموسمية، يعني كما في كل وقت. المهم النفسيل والكحبة وكلش والحمى. المهم الوحيد اللي ما لازمش في مرض هي الام، كما قالها بني قال لي صح ماما نتوما الامهات تمرضوش، قلت له حنا ما نمرضوش، لازم تكوني المعلمه والممرضه وكلش. المهم نحكي لكم في هذا الروتين اللي هو فيه 1% برك بالروتين اللي ما نعتوهمش. واش عندنا فيه؟ رايحه ندير فيه طاجين تاع الخضره الاولاد والسوب، بما انهم مرضى. ندير خبز ثاني في البيت، وواحد الوقت خير دوك تشوفهم معايا. هنا راني نقطع في البصله ان شاء الله بهذه الطريقه هذه باش ندير بها جلبانه مع الدجاج في الطاجين تاعي، مع شويه بطاطا شويه زروديه. نشلضوا البصله تاعنا بالطريقه هذه، وثاني نديروا معها نربيو شويه تاع ثوم. نديروا الدجاجه تاعنا في الطاجين، نزيدوا لها شويه زيت شويه كركم، تقدروا تزيدوا فلفل الكحل ملح والقرن انا ما عنديش، وتحطوها في الغاز تاعكم تتقلى حتى البصله تاعكم هذيك تطيح تذبل مليح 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 فوق الغاز. من ثم عاد نكملوا الشيء اللي انا راح نزيدوه نديروه معها. سينو اللي يحب يدير توابل اخرى يديرهم، انا هذا الشيء اللي نكتفي به هنا. دوكا راني خليتها لهنايا تتقلى، ورحت نقشر في البطاطا تاعي والزروديه. بعد ما نقشر البطاطا الزروديه تاعي راح نجيب الجلبانه تاعي نزيدها على الطاجين هذا، بصح ما نزيدهاش راني قلت لكم كما قلت لكم قبل حتى تذبل البصله تاعي هذيك مليح. نحركها قبل نشوفها تبالت، عاد نزيد هنا راني ديت راني حاطه البصله تاعي تتقلى. دوك من طيح مليح البصله تتقلى هي وهذيك الدجاجه. يعني كيما سبق قلت لكم التوابل، يعني نتوما اللي ممكن تستعملوا هذا الشيء درتو، كاين يحبوا يديروا هذا الزنجبيل يديروه. رايحه نقطع نقشر بطاطا، نقشر زروديه اللي هي الجزر، ونغسلها بطبيعه الحال، نقطعها ونزيدها على الطاجين تاعنا. تستفوها بالطريقه اللي هي تاع المغطى تاع الطاجين تاعكم. انا عندي المغطى تاع الطاجين جايه عاليه، وهو نورمال تكون هكذاك. رايحه نزيد الجلبانه تاعي بعد ما راني كيما تشوفوا فيه راني قلبت الدجاجه تاعي وحطيت في البصله. نبدا دوك نزيد الجلبانه تاعي، ومن بعد نستف البطاطا. هنا بعد ما الزروديه تاعي، المهم بالطريقه كما قلت لكم اللي تساعدني انايا. من بعد رايحه نزيد طرونشيه تاع طماطم، هما اللي حين يعطيوني الماء الطاجين تاعي، ونقطع عليه عندكم دبشه ولا معدنوس، الدبشه اللي هي القرن الاخضر، وتطلعوهم من الفوق، وتزيدوا ما تنساوش الملح بطبيعه الحال، وتزيدوا قارص. اللي عندها قارص المصبر يجي احسن واحسن، ما عندكش ديري قارص. انا عندي قارص عادي مازلت ما صبرتش صراحه. شويه تاع قارص اللي هو الليمون تزيديها عليها، سكري الطاجين تاعك وزيدي شويه تاع زيت ما تنساوش. ينفع تسكري الطاجين تاعك ما تضريش طولي عليه باش هذيك لا فابور تقعد داخل، وبلا ما هي اللي حطيت لاصوص ويجي مليح. تنقصوا الغاز بطبيعه الحال. نسكر الطاجين تاعي ونروح ندير لا سوب ولادي. في الحقيقه كنت راح ندير خضره، من بعد وليت عندي التيشه. الناس الغربه ما يعرفوها مليح، مصوره تميل شويه للمرمز شويه للفريك، بصح ماهمش هما. التيشه ماشي يديروا بها المقروط، لا لا، هذه هذه التيشه نوع اخر. مهم الناس الغربه ما يعرفوها مليح. هذه راهي بزاف مليحه للمرضعات، مضره للحليب ما نحكيلكمش عليها، وخاصه ما درتو فيها كما يقولوها الاعشاب المنسمه، ماشي اعشاب منسمه، الحبوب. مهم دوك تشوفوهم معايا. ومليحه ثاني الاولاد، وصراحه يحبوها كاملين. حنحطها ليه نشمخها، ندير شويه ما في كاسرونه، حنطيبوها كيما نطيبوا شوربه فيرميسيل شوربه حليب. نقطع حبه تاع البصله نزيد لها واحد البنه وشنهي، خليو البصله هذه كي تشلضوها خليوها طيب مليح في الماء باش ما تجيش كيما نقولوا حنا تتغزغز. خليوها طيب مليح في داك الماء. ديروا البصله والملح، زيدوا. انا درت فيها سينوش، عنده حبه سوداء، درت حبه تاع كمون، حب انيس اللي هو زرع البسباس، ودرت زرع الكتان هي اللينو، درتهم خليتهم يطيبوا مليح فيها مع الماء، يعني مع هذيك البصله حتى
نتاكد بلي البصله تاعي صاي طابت. من بعد نهز هذيك الشيشه تاعي ونضيفها وندير لها شويه تاع زيت الزيتون. راني قلت لكم هذه للمرضعات، مديره للحليب ما كانش كيفها. انا تسمى كليتها سورتو في الشهرين الاولين، يعني ما شاء الله. ديروها. دوك انا نحطها تغلي. من بعد نروح نعقب لحاجه واحده اخرى. انا راح ندير الخبز تاع الكوشه. برك درت خبز، درت له شويه زيت سينوج ملح وخميره الخبز. اني سبق لي تشاركت نظن معكم. وندير شويه تاع زيت وشويه سكر ونبلل بشويه بالماء. راني مسرعت لكم الفيديو باش ما نطولش عليكم. نزيد بشويه الماء، يعني ما يستاهلش، يعني 5 دقائق بالكثير تاع العجين تاعو. جهد من العجينه. المهم نقلبها هكذا يعني شويه حتى تطلق هذاك العيش، واحد 5 دقائق بابليش. نلمو ونجيب بابي اليمونتير فيلم البلاستيك نغطيه ونخليه. ندهن يديه برك شويه زيت نلمو باش ما يقعدش لاصق لي في الصينيه تاعي. ومن بعد نغطيه بفيلم اليمونتير ونخليه يخمر. في هذاك الوقت راني بطبيعه الحال عندي حوايج واحد اخرين نديرهم من غير طياب. عندي هنا شويه تاع دجاج كنت درتو في البورصه تاع كونغيلاسيون اللي نكونجلو فيهم خبيتو. ودوكا نعقب ندير حوايج واحد اخرين اللي هي نقرص الخبز تاعي. هنا راني لحت هذيك الشيشه تاعي طيب. بعد ما لحت الشيشه تاعي طيب نقرص الخبز تاعي في شويه سميد احرش نغطيه نخليه هنا بعد ما كان خمر لي، يعني ما درتوش ديريكتومون. نخليه يخمر مره ثانيه. والفرن تاعي راه يسخن. الكوشه تاعي ديجا راني شعلتها راهي تسخن. من بعد نروح نكمل تقراص تاعي ونروح نشوف هذيك الشيشه تاعي اللي راني لحتها. نحركها باش ما تلصقليش. نخليها طيب واحد شويه هكذا في هذاك الماء. من بعد نزيد عليها الحليب. تحبوها ديروها شويه جاريه، تحبوا تخليوها ثقيله هذيك تمو كيف حبيتو. نخليوها نقص لها الغاز مره ونخليها تغلي مليح في هذاك الحليب حتى تطلق مليح. من بعد كي المهم نشوفوها غلات واحد 2 دقائق 3 دقائق في هذاك الحليب نطفيو عليها ونخليوها. انا في هذاك الوقت بعد ما غلات الشوربه تاعي هاني وريتكم هنايا الطاجين تاعي ديجا راهو واجد، يعني تقريبا واجد. دوكا نروح نطيب الخبز تاعي. قبل ما نطيب الخبز تاعي راح نعرف لكم انا راح ندير لهم السكر اللي عنده سكر كلاسي يدير سكر كلاسي مع زيت زيتون. سينو انا درت سكر الحرش ما عنديش سكر كلاسي صراحه. درت زيت زيتون. هذه راني نوجد فيها الاولاد باش يذوب شويه هذاك السكر باش نشربوا لهم، خاطرش عندهم الكحه هذيك الناشفه، يعني راهم كاملين من الكبير للصغير. كيما الولاد اقل من عام لي بيبي صغيرين ما نقدرش نعطيهم العسل اللي يدير لابيرجي، راني ندير السكر. سينو الكبار نقدر ندير لهم، بصح راني ندير بروفيتي درت لهم الكل. هنا نعطيكم وصفه واحده اخرى يديروها اسبانيول اللي هي تحميل القارص تاعك، تغسليه مليح بالنشا، تنظفيه تعقميه مليح، تعقمي القرع عليه حد ديري فيها، تقطعي البصله ديريها في هذيك الزجاجه، تزيدي عليها القارص كيما كتشوفي هكذا، وتزيدي عليها حبات نتاوع طيب وتعمريها بالعسل. من بعد الا ما تعمرتكش نديك تقدري تعصري شويه، تعاودي تعصري يعني عليها قارص باش تعمر لك كما يقولوها نيشان، وتخليها الغدوه من ذاك تخليها 24 ساعه ولا ذاك، تعصري هذاك الشيء اللي عندك كامل وتعطيه لهم يشربوه. يعني هذه وحده من الريميديوس يديرها اسبانيول. نولي هنا الخبز تاعي راني بديت نطيب فيه. ننفضوا شويه من السميد هذاك باش ما يجينيش ما يقعدش هكاك مبعشق مبزع في نعرف من جات مبعشق هذه مبزع في الكوشه تاعي. نطيبو. و ديجا راني وجدت 2 وصفات نتاع الكحه، وحده يعني سبيسيالمون للرضع ويعني ياخذوا يشربوا منها كاملين، والاخرى ثاني غادروا يستعملوها الكبار بما انه ما نعطيوش للصغيرين اقل من عام العسل. هذا قسط الهندي درتو في الماء باش نشربوا الاولاد، نقطروهم في حنانهم باش يتحلوا ومذكور في السنه معروف. من بعد نقطع شويه تاع تشينا فيتامين سي بطبيعه الحال اللي يقدر باش يقولوها هكذا باش يهزوا يتما رواحهم شويه. هنا نكون كملت معكم الروتين تاعي تاع عائله كامله مريضه. مريضين كنت مرضى الام هي تقعد واقفه هي عمود تاع الدار. هنا درت معكم طاجين يعني نسميه روتين عائله مريضه، وصفات في روتين. هنا كاين جلبانه راهي بالدجاج، طبق جزائريه طاجين جزائري واللي دخلوا جزائري.
والخبز الثاني جزائري، كلش جزائري. الله يبارك ما شاء الله، جا طاجين رائع صراحة. لا ما شاء الله. راح نعطيكم الدجاج تاعي كيفاش طاب. ها ديجا راني غفتحت ليه برك يذوب وحده. شفتوا راه ذايب. الله يبارك. ولي شاهينا يحقوا في الجنة. هذه الوصفات اللي تقاسمتهم معكم. فيتامين سي بطبيعة الحال. الخبز تاعنا ها والله يبارك طاب هش خفيف. وهذه شوربة بالحليب بعض العشوب المنسمة وزيت الزيتون. هذا في المرقه اللي يحب ياكل، هذا منزلي. بعد نحط لكم فيديو تاعو ان شاء الله، غير ما قعدتش برك. نتمنى ان شاء الله تلقاو افاده في الفيديو هذا، على الاقل يكون محمس. راكش احنا هنا في الغربه، يا ما تكلتيش على دراعك ما تكلم تفلي بعد ربي سبحانه عز وجل. سينو الواحد يتكل شويه كي يعود قادر يتكل شويه على الماكله هي اللي توقفوا، خاصه اللي عنده الاولاد نصيحوهم بشويه برك. ربي يشفي كل واحد، يا ربي يشفينا. وهنا نخليكم نقولكم في امان الله حتى نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديوهات قادمه. نقولكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عفوا اذا عجبكم الفيديو والله استفدتوا منه، وخلوا له لايك يا لولو بعد كملوا وبارطاج فضل الله يتامرن.